زبناء رواق الخليج، أطيب الله أوقاتكم. مرحبا بكم مرة أخرى، دائما في إطار العبايات الجديدة. الناس اللي عزيز عليهم الألوان المفتوحة في العبايات، كنقدم لهم هاد اللون هذا في هاد العباية، في هاد الشكل هذا، هاد الثوب هذا، دائما الثوب الجوكر كما كتشوفوا، simple. دائما العبايات يعني متميزة لا في الثوب وكذلك design. ودائما اخواني اخواتي، العباية كتكون مختلفة بين الا كانت معلقه والا كانت ملبوسه، هكا كتجي في اللبسه ديالها. والشال ديالها يعني نفس اللون. ودائما راه يعني الصور يعني دائما راه موجودة في يعني la page ديالنا في الانستغرام ديال رواق الخليج. مرحبا بكم، ثمن دائما جد مناسب في رواق الخليج في سوق الحرية بمدينة مسكان. نرحب بكم.